السلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. كيف كتشوفوا اليوم رجعت لكم بواحد العجين عجيب. واحد العجين اللي تقدروا تحضروا به مجموعه من المخبوزات. وغنحتاج في هذا العجين واحد 2 كيسان ديال الدقيق. غنحتاج واحد 2 معالق ديال الخميره فوريه، وغنحتاج واحد 2 معالق ديال سنيده. بالنسبة للدقيق غنعبر بنفس الكاس، غنعبر به نفس المكونات، هو نفس النيت. غنعبر به الماء، غندير تقريبا واحد 4 الكيسان ديال الماء كيف كتشوفوا. بنات هاد العجين خطير خطير، غادي تجربوه ما غاديش تندموا عليه. الصراحه انا ديما كنديرو، كنحضر به مجموعه من المخبوزات، كيهنيني السيمانه كامله. غنخلط هادوك المكونات واحد الطراب، وغنخليهم نغطيهم بشي سلوفان ونخليهم يخمروا. من بعد ما كيخمر العجين ديالي كيف كتشوفوا البنات، هاد المرحله غادي نزيد واحد الكاس ديال الدقيق. كيف كتشوفوا العجين ديالي راه خمر مزيان. غادي نزيد واحد الخماره حمراء وشويه الملحه. المهم الملحه على حسب الخليط، حيت العجينه كثيره كثرت الملحه. وغادي نبدا نزيد في الدقيق. بالنسبه للدقيق غادي ندير تقريبا واحد 6 الكيسان. بالنسبه للدقيق القمح الكامل راكم عارفين كيشرب بزاف. بالنسبه اللي غدير الفرص غدير 8 الكيسان. المهم عينك ميزانك، راه كيبان لك العجين راه باقي ملي كتبداي تعجني فيه. ملي كتعجنيه، المهم هنا درت 6 الكيسان ديال الدقيق القمح الكامل. غنبدا نخلط دوك المكونات ما بيناتهم، نحاول نمزجهم هذا غير كيتعجن العجين ديالي غير بشويه بشويه، واخا كيجي كيتلصق. المهم حاولوا تعجنوه. كيف كتشوفوا هذا هو العجين ديالي، راه كيجي رطب. شوفوا كيف كتجي العجينه ديالو، كتجي رطبه. حاولوا تدلكوها مزيان بيديكم. المهم هنا البنات درت واحد 2 معالق ديال الزبده، انا كانت عندي في الثلاجه، داكشي علاش ذوبتها. تحاولوا تدخلوها في داك العجين. حاولوا تدخلوها، عطيوها وقت حتى تدخل في العجين. هاد الزبده الصراحه كتخلي العجين ديالنا تجي مفشفشه. كيف كتشوفوا العجينه كتجي رطبه. كي قلت لكم بالنسبه للدقيق عينكم ميزانكم. غناخد شي حاجه ندير فيها العجين ديالي يخمر. كيف كتشوفوا انا خديت هاد القصعه، غادي ندهنها بشي سويه الزيت. غندهنها بشويه الزيت، وغنجيب شي سلوفان نغطيها. كيف كتشوفوا نغطيها بالسلوفان مزيان ونخليها تخمر. عطيوها وقتها تقريبا واحد الساعه وعلى حسب الجو. انا واحد الساعه تقريبا وخمرت لي العجين ديالي. كيف كتشوفوا البنات هذا هو العجين ديالي من بعد ما خمر. العجين كيتضاعف. شوفوا العجينه كيف كتولي بحال ديال الشفنش. شوفوا البنات هنا غادي نخويها من داك الهواء اللي فيها. شوفوا البنات العجينه ديالي راه كتجي بحال ديال الشفنش، كتجي رطبه. هانتوما غنخويها، نحاول نحيد منها داك الهواء اللي فيها، ومن بعد عاد نقسمها. نحاول نقسمها على 4. المهم هذيك الساعه نتوما على حسب اش بغيتو ديروا بها. انا غنحضر واحد برجر صغار، وغندير واحد السندويشات وشهده، وغندير شي بيتزات شهيتهم اليوم العشاء. المهم البنات هادو هما البرجر ديالي. غادي ناخد شي طاوه غندهنها بشويه الزبده وندير فيها ورق سلفوريزي، وغادي نبدا نصيب هادوك البرجر ديالي. المهم كيف كتشوفوا غادي نصيبهم. انا درت 6 صيبتهم في الطاوه. غادي نجيب شي زيف نغطيهم ونخليهم يخمروا تقريبا. راكم شفتوا العجين ديالي ديجا خمر 2 مرات، يعني ما غاديش ياخذ الوقت بزاف، تقريبا واحد نص ساعه وغادي تخمر العجين ديالي. داكشي علاش ما غاديش تاخذ الوقت. المهم هنايا غادي ناخذ العجين الثاني، غادي نصيب واحد السندويشات صغار. المهم نتوما كيبقى لكم الاختيار. العجين تقدروا ديروا به اي حاجه بغيتو. الصراحه البنات راه عجين خطير،
يعني تقدروا ديروا به اي عجين بغيتو. هنايا هاد السندويشات كيف كتشوفوا كيف كندير لهم الطي ديالهم. غناخد شي طاوة ودرتهم فيها تيخمروا حتى هما. من بعد البنات هنايا غادي ندير الشهدة ديالي. غادي نحتاج شويه الشوكولات غادي نقطعو، والطاوة ديجا غادي نكون دهنتها. هنا البنات بالنسبه للشهدة انا درت في العجين واحد 2 معالق العسل باش تجي حلوه. انا عزيز عليا الشهدة حلوه، كتبقى اختياريه الا بغيتوه ديروه ما بغيتوش ما ديروش. من بعد انا غادي نبدا نصايب في الشهدة ديالي. غادي ناخد داك الشكلاط اللي قطعت ونبدا نكور العجين ديالي ونديرو في الطاوه اللي ديجا دهنتها بالزبده والدقيق. كيف كتشوفوا انا غادي نكور العجين ديالي ومن بعد نرجع لكم. هانتوما ها هو العجين من بعد ما صايبتو كيف كتشوفوا راني درتو في الماء وخليته يخمر حتى هو. هذا العجين الثالث البنات قسمته على 3 غنديرهم بيتزا. وهاد الباكا ديالي ديجا خمروا قلتلكم ما كياخذوش الوقت. غندهنهم شويه الحليب وغادي ندير لهم شي شويه الجلان او السمسم وغادي ندخلهم الفران. ديجا الفران عندي سخون شعلته كيكون سخون عاد كندخلهم ليه. انا غادي دوك البيتزا ديالي يعاودوا يخمروا. وهنايا الساندويشات ديالي حتى هما خمروا. غادي نغطيهم غندهنهم بشويه البيض والخل كيف كتشوفوا. درتهم واحد الموس شرطهم بواحد الموس يكون ماضي ودهنتهم. وغادي ندير لهم شي شويه انا هنا درت لهم شويه الشوفان. نتوما كيبقى اختياري على حسب متوفر اي حاجه بغيتو ديروها السمسم حبه سوداء اي حاجه. المهم انا درت شويه الشوفان هنايا ودخلتها الفران. والشهدة ديالي حتى هي خمرات كيف كتشوفوا العجين دغيا كيخمر ملي كنديروا له هذيك الخلطه الاولى دغيا كيبدا كيخمر. هنا ديجا انا خبزت البرغر ودرت سميتو يطيبوا الساندويشات. هنا غنحيدهم وغندير هاد الشهدة ديالي اللي خمرات غندهنها حتى هي بالبيض وشويه الخل. وغادي ندير لها شويه السمسم وغادي ندخلها الفران. هانتوما البنات كيف كتشوفوا لي ساندويش ديالي كيف كيجيو الصراحه كيجيو خطيرين. شوفوا العجين ديالهم كيف كيجي خفيف ورطب الصراحه انا بعدا عجبوني. المهم البنات من بعد كنجي لهاديك البيتزا ديالي اللي ديجا خليتها تخمر. كيف كتعرفوا العجين ديال البيتزا كل ما خليتوه كيخمر كيجي هشيش وكيجي خطير. بالنسبه للعجين ديال البيتزا انا ديما كنعجنو قبل بوقت تقريبا قبل بنهار ولا كنت غندير نعجنو بالليل كنعجنو بالصباح. المهم البنات انا البيتزا ديالي انا عمرتها غير بشويه الخضره بصله و فلفله شحرتهم ودرت شويه الطون هنا. كيف كتشوفوا بالنسبه للعماره كتبقى اختياريه. وهنا درت حكيت شويه الموتزاريلا الموتزاريلا وغندخلها للفران. كيف كتشوفوا البنات هنا الطريقه كيفاش كنطيبها انا كنطيبها من لطاوة الفران. كنفرش لها واحد ورق المطبخ وكنديرها طيب. صراحه البنات كيف كتعرفوا البيتزا كتبغي الفران يكون سخون يكون سخون مزيان وتطيبي منه الطاو باش كتجي البيتزا بحال ديال الزنقه او احسن. شوفوا البنات هنا الصراحه كتجي خطيره كيجي العجين ديالها واعره واعره ما شهيتكم فيها. المهم هنا ها هي البيتزا ديالي طابت كيف كتشوفوا ها لي ساندويش وحتى الباكا ديالي ها هما هنا خرجتهم فران سخان حتى هما كيف كتشوفوا. وهاد البيتزا ديالي اللي قلت لكم صراحه كتجي خطيره غير جربوا هاد العجينه وردوا عليا كاع الا بغيتو ديروا بيه غير البيتزا صراحه كيجي خطير البنات. المهم شفتوا العجين ديالها كيجي رطب. ها هي الشهادة ديالي البنات شوفوا كيفاش كتجي صراحه كتجي مفشفشه وخطيره. شوفوا هنايا كيف كتجي العجين ديالو صراحه هاد العجين خطير تقدروا ديروا به اي حاجه بغيتو. شوفوا هنايا هادو هما لي ساندويش ديجا وريت لكم. وها هما لي برغر ديالي ما تديوش على الاضاءه.
وكنتمنى البنات يعجبكم الفيديو ديالي ان شاء الله، وما تنسونيش بالجيم وكومونتير واشتراك، والى فيديو اخر ان شاء الله.